هذيك تاع نردها لك دبي، الجزائر ماشي دبي، الجزائر جزائر، قنادسة قنادسة، بشار بشار، تاغيت تاغيت. وعندنا خصوصيات تاعنا، حنا ما نعبروش، ما ندوش من الناس، حنا عندنا خصوصيات، عندنا الشخصية الجزائرية اللي عندنا وراثية، ورثت معنا الطبع الجزائري والصفة تاعو كيفاش يشوفها. ما لقناش نقلدوا هاد الناس، حنا نبنوا الجزائر على حساب كل منطقة كيفاش تشوفها.